بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأفاضل، أيتها الأخوات الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نطحب غزاوم جميعا ذي الحلقة يا 17 زي الحلقات إذن نساو الربدة خل موضوع من الإلحاد. بعد ما نكمل الحديث ذي الدروس اللي يعدون الدوافع الأسباب يدفع عن الإنسان ذيريا زي الملحدين، نهارا إن شاء الله تعالى نبدأ الحديث خل آثار يغاص على الإلحاد. الإلحاد لابد يتجرثا، فمن ترثا يتجى الإلحاد في سلوك الأفراد، من ترثا يتجى الإلحاد في سلوك المجتمعات. إذا لابد يخصنا نسيور اثنين الجهات. نسيور أولا خل آثار يتجى الإلحاد على مستوى الأفراد، كذلك نسيور خراطا يتجى على مستوى المجتمعات. نهارا نسيور قسم مزوى آثار الإلحاد الفردية، أي الآثار يتعقبن غير الفرد غير الأشخاص وديشا بصفتهم مجتمعين مع غيرهم، لا نسور خل الفرد في حد ذاته. معنى الإلحاد منت الخطورة يغاس من تراثا يتجى ذي الإنسان وحدس بالنظر إليه وحده، من خزا غاس وحدس خلني غنخزا ذي المجتمع خمي غيخلطك حد النظر من غيوقع لا غا وحد سواها من تراثا يتسجل الإلحاد. طبيعة الحال الآثار كثيرة، أكتفي بثلاثة منها. النوع مزوان الآثار الفردية هو القلق والصراع النفسي، وهو أنه نتيرين ملحد والعياذ بالله يتعيش كيش الصراع داخلي وغاسبو مثير، يتيري كيش القلق، يتعيش كيش التوتر، يتعيش كيش العذاب، كيش الألم، وذي سيتحسي لنت تبدا مضطربا، بديت تقذ، بديت عجيجي تقول زي المستقبل، يتقذ من جهة غتمسع غاس تخوفات، يتعيش كيش انت مع تمقرنت. ومن يوجب غريب، لأن يخبر عن القرآن الكريم خل حاليته حينما قال الله عز وجل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. صدق ربنا الكريم. قال الله عز وجل: ماروني فن خبري دينو قوي زربور هنا، ماروني فن خبري الله المستقيم، هذه يعيشيج المعيشة ندج، هذه يعيشيج المعيشة عسيرة، يجي المعيشة ضيقة، يجي المعيشة وذي يسبع الرحض وذي يسبع السعادة. ولهذا غالبا يوذانا يتعيش عند الملحدين غالبا نكون كاع من خدمن يطحن تجيه في نخفنسن، لأنه غاسنبو السعادة وغاسنبو الراحة الداخلية. هون قد كمارنس الانتحار. فالدراسات التي أجريت في العصور الأخيرة تبين لنا بأن الملحدين هم أكثر الناس يأسا وإحباطا وتفككا وتعاسة. وذيبوش أن يجي تعيش دي اليأس وتجوي تعيش دي اليأس دي الإحباط دي التعاسة أنشتنين نجان ملحدين. بل أوفين باللي أعلى نسبة للانتحار على الإطلاق يوت انتحارات تزطس، وفين الانتحار يتوقع التزطس جاي وذن يجان ملحدين غير وذن واجبوا الدين قاع يوذن يجان وتعترف نحتشن الدين ديني كان وجود الله عز وجل، إني تعيش ندير الحياة بدون هدف يقوى هايموها شنو فو ناس ويسن ميديوسا
الدنيا ويسي مثيريو يندا ويسي من يقوى ويسي مجلس غاث مسا غزاث. إذن هؤلاء مثلهم كمثل الأنعام وكمثل البهائم كما قال القرآن: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. صدق الله العظيم. ثم كذلك تأكد الدراسات العلمية باللي ويتنطحن الطاس، وأكبر نسبة ديال الانتحار من توقع الطاس وفين توقع ذي الدول إذ انتشر الإلحاد الطاس. شنو السويد، شنو الدنمارك، شنو الدول العظمى يتعيش دي منتهى الرفاهية. يسنقى شي تمازيغ إني تبارع عن من شخصا ذيني تنطحن الطاس رمي يوض الانتحار غاصن 80 دي 100. إذن وسنقى شق الفقر يتقل الانتحار قام عليك الفقر يتقل الانتحار قتيري يوذانا ميمي غنطحن يوذانا خلا باس خاصن يوذانا تمتع المشخصن خاصن الرفاهية خاصن النعيم. إذن دين الناس نقاش دين شان اللغز خفي مادام تنطحن كبار الأغنياء إذن وتجيبوا الفقر يجي السبب الانتحار. إنما ذي يجي سبب آخر، ذي يجي العذاب باطني، ذي يجي التألم داخلي ذو نيذ يدفعن أضحن أضنطحن. هو السبب والسنين أو الأثار عفوا الأثر والسنين الآثار الإلحاد على مستوى الأفراد هو فقد الوازع الرقابي. وميقان فقد الوازع الرقابي انه الانسان خمي غيفقد الضمير الني الحي اذا غيقال الله عز وجل، الجانب الني الايماني كوريش زين غاس يجن الجانب الايماني داخلي يتأنى به، غاس يجن الضمير يؤنبه. نفس نسخميتك شان حاج تعفنت تزوارث الصوت اللي يتسران تا يتحسا كيسبي لي تزوارث مي كيتا مي وهكي ذمو حشومه خاك مي وهكي ذمو كذا وني قناص الضمير وني تيتقوس الايمان يطابس الايمان. فخمي تيري الانسان ملحدا صافي تيري الضمير الوازع الرقابي الداخلي تيري موقع ينضريف يدكر ويتقول حتى ساكيج نجيت ويتقول زي سيدي ربي ويتي من بلي سيدي ربي يجا ويتي من بلي بودي موش نجيت تقوى خاص تغلب ني غتحاسب ني غتعاقب. وهو الخطر مقران خمي غيفقد الانسان الجانب الايماني ذو الضمير الحي يدكر يتنخامس دي جميع الرذائل، يدكر يغرق دي جميع المصائب، يفعل جميع المحرمات، ينتهك جميع الحرمات، لأنه وجود غينهان يفقد الوازع الذي يرضعوه، يفقد الوازع يجا يزوروه ينهاه يخوفوه ويأمره في المقابل بالإحسان بالرحمة، ويتوهم أن لا إله على هذه لا إله في هذه الأرض يراه ويراقب أفعاله. أي تمن توذن بوش انصداب بقاية جيلة في راقبة عاقب أخيه. وفي هؤلاء يقول الله عز وجل: ألم يعلم بأن الله يرى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ ما هو الشيء الذي ضبيت وراه؟ فمن المعلوم أن النفس البشرية تميل إلى حب التحرر من الرقابة وتفضل الحركة بلا قيود. النفس البشرية يتعجبها الحرية، الحرية الفضفاضة الحقيقة وذي نقول الحرية، ولكن نثنية اصطلح خاصة تسمى الحرية. ما انت وذي تجيبوا الحرية التامة نهائيا. الحياة بهذه الحرية بمفهوم الحرية عند هؤلاء لا تستقيم. وميقال قي حر وميقال قي حر خوي خسرنش السوس خوي خسر هذا انتهك جميع الحرمات خسرنش. وميقال الحرية غادي كذب بنادم خي حر. الحرية ذي توخا قناس الفوضى. الإسلام تعتبر ضد الفوضى وديش هذه الحرية. الحرية لابد لها من قيود، فحريتك تنتهي
حيث تبتدئ حرية غيرك. فبمجرد ما تصطدم مع حرية غيرك تنقلب هذه الحرية إلى فوضى. ولكن الإنسان اللي غادي يتحب أنت غادي يعيش حر، يتحب غادي يسبدي حد، يتحب غادي يعيش بدون قيود. ولهذا ونيتا باش غادي تخلص زي الوازعة الدينية غادي تعذبن من يتك يتفغي تاع الإلحاد. فخمي تاع الإلحاد يتيهنا الرقابة الذاتية الداخلية يذكروا غاس الجيشة. ولذلك الآن البشرية تنادي بالعودة إلى تربية هذا الضمير وهذا الوازع الرقابي الداخلي، لأن الإنسانية جربت كل الضوابط وجربت كل أنواع المراقبة وجربت كل العقوبات والقوانين فوجدتها دون جدوى إن لم يحضر هذا الضمير الذي يستند إلى وازع ديني رقابي. ما أكثر الأمثلة لهذا الوازع. على سبيل المثال الرشوة مثلا، اتصل إخوان غادي مسرمن ولكن تبرن من عنا رشوة. ما مشات غادي نمشينا نحاربها رشوة، ما مشات غادي خوازم ما نحاربها رشوة سوى عمود، وازم ما تنحاربش القانون. القانون يتجاه موجود، غير القانون يجرم الرشوة، ولكن ومع ذلك الرشوة مستمرة. ما يموت بالدار رشوة، لأن وان قتيخ رشوة حمانا باي بنادم غي من عنا رشوة هذا السلمذ باللي قيا رشوة حرام، قيا رشوة باب النس ملعون. خمي خاص غادا تفغاكارت ميموانس غادا اخر خمي غادا تفغا تجي انت تستقر ذي الذهن النس الزي سيامن باللي سيدار ربي غادي يعاقب غادي يحاسب مالي من عرشوض يدكر خني انت غيراقبني خفنس من غيكوايويذ انت غادي يقتنع الواجب ونيتا، غادي يقتنع باللي الرشوه محرمه، غادي يقتنع باللي سيدار ربي يلعن من ياخذ الرشوه. من غيكوايويذ غا المستوى يا ونيتا نهار ما تجي الكاميرا واخا تجي الكاميرا غادي من عرشوض زم الطرق متعدده يزيدك نعرشوض نيني تكون عرشوض. ولكن نهار غيسن باللي عرشوض حرام، نهار غيعبى النفس النس، نهار غاس في الرقابه الداخليه غاس تقوى بالوازع الايماني. خدني نهار ما ترقبت خني يزد خني القناطير المقنطره إن سقش هو شي زار حد غاجا يدكيش وها منع قواديني لا الشك هذا شيني لا وخانش الشكي جنوها، ولكن سي ربي خذوي السلاحه وخوات نتويري فهو يرانا. عاقش يناغي نفقد الخونشين، عاقش الايمان ميتو غادي الصفوق. النبي صلى الله عليه وسلم كيجي نضر فيا وجيزه جدا الصفه ديج النموذج البشر، الصفه ديج الطراز عالي جدا الصحابه يابا ديسن الضمير يابا ديسن الوازع الديني ارمي ذورن وثني طريقي بحاد تراقب ندي دي خفنسن. على سبيل المثال القصة المعروفة والمشهورة التي يحكيها علماء السيرة وعلماء التاريخ. سيدنا عمر رضوان الله عليه، سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه يجو ما تو يقوا ذي السفر يقوا ذي صفا يوفان يجوني يتشين يترسر بهايم ذي الخرا يترسر بهايم يبدغ سيدنا عمر كيس الصحابة انت ويسينشا سيدنا عمر وذي السين حنجارة يترسل بهايم وذي السينشا. فإن سيدنا عمر قال شي قنقضي السفر نحذاج تغزى من عدشان زمان من عشاو يغيظ نيشاو حوري ذا مزيان تاوكشان الزيس نقضى الغراض. الناس يا سامح مايا الناس قنش دا خداموها قنش داني تشي خدم غواها قوادي شادي حماثا بهايمينو معلي كاينو تيريخشي غاونت هذوك كش حوري زايد نقص ماشي مشكل، ولكن خو جيبوينو قنشقي امين خاسوها قدين باب نتحمها البهايم شو زعما كش غير ميدن. فسيدنا عمر يتجرب ديس الايمان يتجرب ديس الوازع الديني ما يدا ما يموت. فسيدنا عمر نشك زان ختث خمي غا حد باترون نجني غا السيد النش اين شي شيت وشن واش كيقيد تمسس غاديني اين شي شيت وشن واش كيخذ الغرض زنزان ختني وكشان ختني.
فإن تخدو حنجي عني يتغي الصو يدي الصفغ الإسلام هاكش الإسلام يتغدي الصفغ هاكش النماذج ديال الصفغ النماذجاتنا رخو تعجز هكذا يعجز العالم بأسره أن يخرج لنا هذه النماذج بجميع مؤسساته بجميع مدارسه بجميع منتدياته مرة عجزت تعجز المدرسة غنغ تصفغ ديك النماذج تعجز الكلية تنغ الجامعة تنغ غنغ تصفغ النماذج بشناوينا تعجز الدول بصفة عامة الدول العربية والإسلامية والغربية عجزن تصفغ ديك النماذج ما يمي لأن النماذج خصها تفغنس الإيمان مي غير كويوذين واغرين الإيمان واغرين الإسلام نيشان واغرين القرآن واغرين التعاليم من الدين وزما غاسني يري الوازعة وني تيقوى إذن دينا النماذج ينفقد الخذ المجتمع نعزدو النماذج نخرف إذن سيدنا عمر الناس خيشيت وشن تقضي الغرض يندخلو حنجاني الناس سيدنا عمر الناس قادسين غيشيت وشن هذا اليمن شوايخ الساعة تسعدو ولكن يسيد ربي ما صاينا هاكش المشكل إذن تو غيسن سيد ربي ففي بعض الروايات أن حنجارة غادي يسمغوها سيدنا عمر صاحبي تغا السيد نس يروح يحرث في سبيل الله إن السكنيبة بن شمن يتجا يروح يعتقيث باش يديري حرا لأنه يستهجى ديري حر ونتا قال حرية وثقان شيء بنادم وجيبو دي يسمغ الوثائق إنما الحرية هي التي يكتسبها الإنسان بقيمه بأخلاقه بتربيته بهذه الأخلاق الفاضلة إذن أو معذوغ الأثر والثلاثة باش نخوم الطويلة الأثر والثلاثة زي الآثار يتخلف الإلحاد في نفوس الأفراد هو الإخلال بالتوازن في حياة الإنسان صحيح الإنسان يجي ملحدا ويجيش طبيعي ذي التوازن ويجيش نورمال يصغني نجي سمازيخت إنما إنسان يمير ينصح هذا التعبير السيدي فاغ يمير ما يمير لأن الإنسان كل زين يخلق الله عز وجل يعكب بين اثنين العناصر أو يعكب بين اثنين العناصر عنصر طيني وعنصر روحي يجي العنصر قد ينغ الأصل زكشاب يعني يجي العنصر نحمله وهو العنصر الطيني الترابي لأن سيدنا آدم خلق سيدنا ربي زكشاب مازال العنصر قد ينغ الشين ولهذا العنصر نغوانيته هو الجانب الجسمي عري مثلنا غاس العلاقة كالجانب الطين ولهذا التغذية نسبدا تيري زكشاب أغروم سواء أغرومي من دين يغفارين غنيا هذا أغروم ما يزديك يغميت زكشاب غادي من دين المجاريد إلى آخره يغفارين المجاريد ثم نكازيس أغروم انت تبطاطا انت خي الزور حيمز عضص اللوبيه الى اخره دقا مره يفرز زكشار لان الجسم ويت باش غادي يستمر يخصها غادي يتغذى مما يوجد في الارض هو الجانب العنصر الطيني ذين غير العنصر الثاني هو العنصر الروحي العنصر الروحي يزق جنة قال الله عز وجل وقال السنين الحقيقه إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين العنصر مزوى فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقالوا ساجدين إذ الجانب الروحي هو الجانب الثاني الجانب الروحي ونترى أنت غاس تغذينس ميزي يتغذى الجانب الروحي هو يتغذيش سغروم الجانب الروحي هو يتغذيش المشروبات إنما الجانب الروحي يتغذى الذكر نسيد ربي لابد من الاتصال بصاحب هذا الروح لا بد من الاتصال بخالق هذا الروح لا بد من الاتصال بمالك هذا الروح عبر المناجاة معه لا بد يخصنا نتصل سيد ربي ولهذا سيد ربي يفعل خلق الأوامر يفعل خلق النواهي يكشن التكاليف الشرعية يشرع لنا العبادات باش كيسن مرقة فيمارنا مثلا الصلاة ما يمي باش كيسنك الصلة
لأن خمي غتبدل الصور داك السيد ربي، خمي تناجي الله عز وجل الروح اللي ذاك شك العنصر الثاني ذاك وهو الروح يتغذى بالمناجاة، يتغذى بذكر الله، يتغذى بالسياحة في ملكوت الله، يتغذى بالتأمل بالتدبر في كتاب الله، فيتذكر له تغذيته الخاصة. ولذلك الإنسان خمي يتغذى الجانب النفسي والجانب الجسمي فيه، معنى الجانب الحسي والجانب النفسي، خمي يتغذى السناين يتيري الإنسان يتعيش ديال السعادة، يتعيش ديال الراحة، وغاصبو الجوع وغاصبو الفقر، لا في الجانب الجسمي ولا في الجانب الروحي. فلذلك السعادة تكمن في تغذية هذين العنصرين. أما الملحد يتغذى الجانب الجسمي وها يطعم يديد وها، أما الجانب الروحي يبقى جائعا، يبقى مفتقرا، يبقى مستغيثا بتغذيته الخاصة. فلذلك في آخر المطاف حينما يبلغ السيل الزبا كما يقال، يلتجئ هذا الملحد إلى الانتحار. غادي يصبع الروح نسى تصبع تفوالو التغذية نهار يومين 3 أيام شهر شهرين عام عامين، غونكا تنفجر، غونكا تجيف فتدفعه إلى الانتحار. فلذلك أغلب الملحدين تعيش نكا تنطحن والعياذ بالله. إذن واخا مطول غشا تينا الآثار الفردية التي يخلفها الإلحاد على مستوى الأفراد. أترككم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.